Coucou البنات، صباح النور. كي دايرين؟ ويا لاله فخت لقيت الوالدة كدير في الملوي وكتضحك عليا، كتقول لي انت بغيتي الملوي، ها العجانه، ها القصريه، ها الفينو خمارة والزبده والروينه. قالت لي الرخامه عامرة بالزيت. قالت لي جيت تشوفي انا عجنتي في الطبسيل ديال الطوس وقديت وخبزت فيه، عجنت فيه وقرصت فيه وداكشي كامل. ايوا كضحك عليا وجا واحد الملوي غزال البنات، بطبيعة الحال من يد الميمه، وصراحة جا زوين، صراحة جا رائع. ايوا لهلا يخطيها عليا، دائما مسكينه كتفيق قبل مني، كنلقاها طيبة الفطور، اما دايرة ملوي اما مسمان اما المهم ضروري يوميا مسكينه كنلقاها كتفيق قبل مني وكتقعد كتقول لي ما يمكنش الدراري على ولادي زعما يفيقوا وما يلقاوش، عاد يبقاو هما يتسناو زعما. وفعلا هما حيت صغار قالت لي ما يعرفوش هكا، عاد تسنى الفطور، خاصهم كيفيقوا يلقاو الفطور واجد. ايوا لهلا يخطي عليا ولهلا يخطي على اي واحد المهمة ديالو اللي توفات الله يرحمها. ايوا هذا هو اللي كاين البنات، ونبداو النهار ديالنا كما كتشوفوا. ها انتم ها شفتوا، وسخون مسكينه عليها سخون مسكينه عليها، كتوري لي هذيك التوريقه وشاده فيا زعما راه انا عيب الزربه، وشوفي الملوي كيخرج وانت تبقاي هي تعوجي في يديك من هنا لهنا لهنا. وفعلا فعلا هي بحال اللي نيتير كتلعب، قالت لي انت الحيحه وهذا. ايوا البنات هذا هو اللي كاين. من بعد هنايا البنات ما سالات الوالدة فطرنا، رجعت قديت الماعن في الماكينة ديال الصابون، ووليداتي تا هما كما كتشوفوا راه حاطين المعالق حاطين الطباصل، انا كنصايب وهما تيصايبوه. كنحاول انني نخليهم يتشاركوا معايا في كاع الانشطة ديال الدار، في اي حاجة تنديرها كيتشاركوا معايا فيها. باباهم مثلا كيدير البوطه، تيدابزوا صغيورين وكيدفعوا له البوطه وهذا، وكيبقاو حاضيين كيفاش كيدير البوطه، وتا هما كيهزوا داك كلامونيت وهذا. المهم دائما كيتشاركوا معنا في الحويجات، جايب شي حاجة كياخذوها من عنده، مثلا خضرة ولا اي حاجة كياخذوها من عنده، واخا النص طايح في الارض والنص باقي في البلاستيكه، ولكن المهم تيقضيو الغرض. ومن بعد ما درت البنات الماعن في الماكينة ديال الماعن، مشيت كنصايب هنا glace ديال الليمون، ساهل ما فيه والو، فيه واحد تقريبا ربعه ديال عصير ليمون مع هذا الاخر مع crème chantilly. هذا هو اللي كاين صافي، خفان زربان، هذا هو اللي كاين. علاش بديت به؟ باش صافي نديرو في الثلاجة باش نبدا نهار، يعني الحويجات اللي غيشدوا الوقت هما اللي درتهم هما الاولين. صافي كما كتشوفوا هنايا البنات راني كنطرب عصير الليمون و crème chantilly، وبامكانكم تزيدوا النكهة ديال الليمون، انا ما متوفراش عندي. وحكوا قشرة ديال الليمون، انا ما بغيتش نحكها حيت ولادي ما غاديش يبغيو ياكلوا ليا la glace. ايوا هذا هو اللي كاين البنات، وها هو la glace واجد، الشكل ديالو كيفاش داير. درت عليه شوية ديال العسل حيت انايا البنات ما مونطيت الفيديو حتى الغد ليه. نتوما كما كتشوفوا جا رائع، شي حاجة زوينة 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 زوينة، وراجلي عجبو، كيحمقوا les glaces، اي glace كنديرو كيعطيني الراي ديالو، جا واعر. كما كنعرفوا الراي ديال الراجل راه ما كيجاملش، جا زوين. من بعد البنات مشيت خديت هاد السوبيرات الصغار، و déjà كناخذوا هاد الاخر اللي في خويساك الدراري. هنا بالنسبة للعصير البنات درت لهم شهديه وحده، ودرت لهم بنانه وحده، درت لهم خيزويه ليمونه وحده، ودرت ليهم الزبيب والقرقاع واللوز نيت اللي راكم كتشوفوا قدامي. صافي البنات، ودرت شوية ديال الماء وطحنته، صافي حطيته يبرد واحد شوية، وصافي عطيته للوليدات. هنا كما كتشوفوا البنات déjà راه كنت قلت لكم في واحد الفيديو بلي كناخذ دائما شوية شوية، يعني شوية الكركاع شوية اللوز شوية ديال التمر، déjà راه عندي في الدار ما كيحيدش حيت ضروري خصو يكون عندي في الدار. هنا الزبيب صافي كنعمر هاد اللعيبات هادو، واللي شاط كنديرو في البلاكار الخاص بهادشي ديال التقديه. كنحتاجو هكا مع الشوفان، كنحتاجو هكا مع العصير، ضروري بالنسبة للدراري كندير لهم les fruits secs حيت كنطحنوا ليهم، كنغسلهم عاد كنديرهم مع العصير كنطحنوا ليهم. علاش؟ حيتاش باقيين صغار اقل من 5 سنين ما كنعطيوهمش هكا les fruits secs وهما هكا على طبيعتهم. الا بغيناهم ياكلوا ضروري كندخلوها ليهم في شي مثلا بحال عصير، بحال دانون. بحال انا بالنسبة لدانون ولادي ما تيبغيوش، حيت عارفين المذاق ديال دانون، ما تيبغيوش شي نكهة اخرى من غير النكهة اللي مولفينها، كنديروا في العصير كيف ما بغيت كيشربوه. والصراحة بالنسبة les fruits secs شي حاجة اللي مزيانه، وهي شوية شوية يعني راه ماشي بزاف، واصلا انا كناخذ غير هكا شوية شوية، كتسالي كنعاود ناخذ عاوتاني، يعني كيف حال هكا. صافي تنديرو في سميتو في هاد اللعيبات الصغار صافي، وكنحطهم في المكان المخصص لهم. وبالنسبة للزبيب هانتوما راه ولدي هنا تيقول لي عطيني ناكلو وجا. وبالنسبة للعصير اللي كندير فيها البنات ال fruits secs ما كنديرش كاع السنيده نهائيا، انا ولادي ما كنديرش لهم السنيده، اما كنحلي بالزبيب ولا كنحلي بالتمر صافي. وكاين راه كلشي في العصير حلو، حلوة الشهديه، حلو خيزو، البنان حلو، الليمون حلو، هاد الحلاوة ديال الزبيب. يعني ملي كنديروا واحد العصير عنده واحد القيمة غذائية مزيانه وفيه بزاف ديال السعرات يعني الحرارية، وهذا ضروري ما كنخسروهاش بالسم الابيض. هذا هو اللي كاين صافي البنات. من بعد ما ساليت هانتوما راه شاط ليا منهم صافي، غنديرهم في مكان مخصوص وغنمشي نطحن ليهم العصير ديالهم. كما كيجي واعر بحال الختوريه ديال عصيري ولا هكا، كيجي رائع. طحنته غير بشوية ديال الماء ماشي بزاف. ومن بعد مشيت كنقاد هكا البيض في هذيك الشبيكه ديالو البيض، ولقيت تقريبا شي 2 بيضات مهرسين طيبتهم ديك الساعة باش فيهم واحد الهريسه خفيفة، ماشي مهرسين داك التهراس اللي كيكون عند مول البيض، لا غير مقيوسين. هانتوما كما كتشوفوا 2 اللي لقيت طيبتهم في ديك الساعة نيت. هانتوما البنات كي كتشوفوا. المهم ساليت البيض، عندي واحد شوية ديال الليمون حطيته في الشبكة ديالو ديال ال dessert وداكشي صافي، وحطيتها حتى هي بلاصتها على ما ساليت، وعاد مسحته من دوك الغبابر وهذا اللي فيه. ايوا ومن بعد مشيت باش غنصايب les galettes للدراري. كما كتعرفوا اللهم نعطيوهم شي حاجة ديال الدار احسن من بيمو ديال الزنقة، وهذه صراحة ما تنشريهش ليهم، كندير لهم حلوة ديال الدار، حلوة عادية. انا درت لهم les galettes، ما عنديش vanille، حكيت القشرة ديال الليمون، درت 2 بيضات وكاس ديال السنيده وطربتهم مزيان، ثم ضفت عليهم كاس ديال الزيت وخلطت مرة اخرى. حسن البنات من بيمو ديال الزنقة، وعاد كيتقى مرخص وكتكون الكمية كثيرة، يعني فطروا به الوقت اللي يعني هكا يبغيوه ولا يبغيو شي حاجة حلوة ولا اللهم ديال الدار حسن. وهنا ضفت 2 ديال معالق ديال العسل، ما بينتش، كنت كنسحبني كنصور غير ملي درت كاس ديال الزيت من بعد عفوا صافي هذاك هو اللي ما بينتوش، كان عند بالي راه كنصور يعني ماشي شي حاجة صافي. والدقيق حسب الخليط وخماره، اللي بغاتها شوية، اللي بغاتها هشيشه انا درتها هشيشه، اللي بغاتها شوية يعني شاده كتزيد الدقيق، وعلى حسب عاوتاني الدقيق اللي كيشرب واللي ما كيشربش. انا خليتها هشيشه على حسب الدراري، بغيتو ديروا ليها جنجلان ديروا les fruits confits. انا هنا déjà راني درت لهم كيكة وهما درتهم هنا. هانتوما البنات كما كتشوفوا هنا déjà راني طيبت كيكة، وكمية كما شفتوا ديال les galettes راه كاينه، يعني كاينه كمية بزاف. وبالنسبة للكيكه درت فيها غير بعدا هنايا باغا غندير ال galette، عندي الكاكاو وعندي القهوة سريعة الذوبان، كنديرها مع صفر بيضة. اللي بغيتي ديري الكاكاو وصفر بيضة، بغيتي ديري القهوة سريعة الذوبان وصفر بيضة. بالنسبة للكيكه درت فيها جوج بيضات، كاس ديال السنيده، كاس ديال الزيت، كاس ديال عصير الليمون. لما كانش عصير الليمون كندير كاس ديال عصير، عفوا كاس ديال الحليب، ما كانش كندير كاس ديال المناضه. ايوا اغلبية ما كنديرش ديك المناضه، مهم فوق ما كنتشهاها صافي وكتكون في الدار كندير كاس ديال المناضه. صافي هنا كنخلط مزيان حتى كينسجم هذاك صفر بيضة والقهوة السريعة ديال سريعة الذوبان. صافي وكنديرها على وجهها les galettes صافي، وكنصايب بال fourchette، كل واحد كما بغى. بعض المرات راه كنخليها هكاك، ما كندير ليها حتى حاجة على الوجه ديالها، وهكا احسن من بيمو ديال الزنقة اللي حنا ما عارفينش باش مصايب. انا زعما ما كنشريش، نادرا نادرا، يعني فين وفين عاد كنشري بيمو. كندير ليهم حليوات كيف بحال هكا، ولا كندير لهم حليوه عادية وصافي، كتخرج واحد الكمية اللي كثيرة وصافي. هذا هو الشكل النهائي ديالو. هذوك خليتهم حيت ما بقاش ليا الخليط. هاي هاد الربعه اللي سميتو وهشاش البنات، كيجيو رائعين في المذاق، شي حاجة اللي زوينة، وراه كيتنفخوا في الفران. ها نتوما كما شفتوا البنات هشاش، درتهم كبار شوية، بعض المرات تنديرهم صغيورين، كل مرة وكيفاش، وعاد هما كيزيدوا كيتنفخوا في الفران. والى اللقاء مع فيديو اخر.